كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا فرغ من طعامه قال: الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمين. وبه إليه حدثنا محمد بن بشار حدثنا يحيى بن سعيد حدثنا ثور بن يزيد عن خالد بن معدان عن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا رفعت المائدة من بين يديه يقول: الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مودع ولا مستغنى عنه ربنا. وبه إليه حدثنا أبو بكر محمد بن أبان حدثنا وكيع عن هشام الدستوائي عن بديل بن ميسرة العقيلي عن عبد الله بن عبيد بن عمير عن أم كلثوم عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يأكل الطعام في 6 من أصحابه، فجاء أعرابي فأكله بلقمتين، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لو سمى لكفاكم. وبه إليه حدثنا هناد ومحمود بن غيلان قال: حدثنا أبو أسامة عن زكريا بن أبي زائدة عن سعيد بن أبي بردة عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله ليرضى عن العبد أن يأكل الأكلة فيحمده عليها، أو يشرب الشربة فيحمده عليها. الإمام ابن طولون الشمس بن طولون الحنفي يذكر في كتابه الفلك المشحون في أحوال الشمس بن طولون أنه أفرد جزءا في أحاديث الهر وسماه إظهار السر فيما ورد في الهر. وكان صلى الله عليه وسلم إذا دنا الهر أدنى له الإناء ليشرب، وكان يقول: هو من الطوافين عليكم الطوافات. وهنا في الأزهر الشريف جلس مرة الإمام الكبير شيخ الإسلام وشيخ السادة المالكية أبو البركات أحمد الدردير رحمه الله تعالى ورضي عنه، فرأى واحدا من الطلبة دخل قط كهذا بين الصفوف، فرأى واحدا من الطلبة أزاحه بغلظة، فتأثر الإمام الدردير جدا وحزن وانفعل، وقام من على كرسي الدرس وأخذ الهر إلى جنب كرسيه وأخرج من طعامه الخاص الإمام الدردير وقرب للهر وجعل يربت عليه. ثم صار في اليوم التالي كلما أتى إلى الدرس يخرج من طعامه ويقرب للهر، فصارت القطط تأتي، حتى انتهى الأمر إلى أن الإمام الدردير كان إذا دخل إلى الجامع الأزهر انسالت عليه القطط من هنا وهنا حتى يجتمع حول قدميه 100 قط فأكثر رضي الله تعالى عنهم. وبعد كده يقول لك دول إرهابيين يعني، ويقول لك إن احنا عايزين نعمل الرفق بالحيوان. وأهل الإسلام يعني لما غرس في قلوبهم من معاني هذا الدين العظيم لم يقتصروا على حقوق الحيوان ولم يقتصروا على حقوق الإنسان، بل امتلأت عقولهم بحقوق الأكوان، لأن كل ما في الكون مسبح، فلكل شيء في الكون حق وحرمة، ولنا معه تواصل ومودة، حتى إنه صلى الله عليه وسلم يقول: أحد جبل يحبنا ونحبه، ويقول: إن العبد الفاجر إذا مات استراح منه العباد والبلاد والشجر والدواب. العباد والبلاد والشجر والدواب تتأذى من العاصي، مما يدل على أنها تألف الطائع. وشاهده قول الله تعالى: فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين، فدل على أن أهل الصلاح تبكيهم السماوات والأرض. وكان عندنا في القديم مساقي للكلاب والحيوانات، يعني في الميادين الكبيرة في القاهرة توجد المشربيات التي يشرب منها البشر، وهي عالية وفيها الماء النقي النظيف اللائق بالإنسان، ثم ما يفيض عن الإنسان أو يزيد في الأكواب والأواني يصب في دور أسفل تشرب منه الحيوانات الصغيرة، بل ربما أنشئت مشربيات وسبل خاصة بالحيوان، فيكون هناك دور كبير
من الماء للحيوانات الكبيرة كمثل البقر والحمير أعزكم الله، ثم دونها دور آخر للحيوانات الأقل حجما في الكلاب، ثم دونها دور يكاد يقارب الأرض لأمثال القطط حتى تشرب الماء. وكان يعين موظف خاص يصرف له راتب من بيت المال أو يوقف عليه وقف لتطهير مساقي الكلاب، يعني موظف من الدولة مخصص أن يمر على الميادين فينظف المساقي مما لعله وقع فيها من الأوراق والغبار والأتربة وما يقع من وهنا في مسجد محمد بك أبو الدهب المقابل للأزهر الذي يقرأ وثيقة الوقف الوقفية التي تنص على كيفية إدارة أموال الوقف الموقوفة على المسجد، يجد أن في بنود الوقفية شراء مقادير معينة من الغلال لتطرح في أواني في المئذنة ليأكل منها طير السماء لأن له حق في الطعام. ويحدثني بعض الناس وكانوا على علاقة قريبة بسمو الشيخ زايد بن سلطان آل نهيان رحمه الله رئيس دولة الإمارات رحمة الله تعالى عليه وبارك الله في خلفه، أنه كان إنسانا فائق الإنسانية، وأنهم كانوا مرة ينفذون مشروع في الإمارات للسكنة للناس وما أشبه، فالشيخ زايد كان ينزل ولربما شاركهم تقليب الإسمنت بنفسه وهو رئيس البلاد. فمرة قال لهم أريد أن تنفذوا خط أنابيب يمتد من المنطقة الفلانية إلى المنطقة الفلانية مسيرة نحو 30-40 كيلو متر. فقالوا له يا طويل العمر إن شاء الله ننفذ، لكن يعني ما الحكمة؟ يعني أنابيب مياه وما بين كل مسافة وأخرى سدادات تنقط المياه في أواني وفي الصحراء، يعني ما معناه يعني؟ قال لهم هوام الصحراء وطير السماء له حق في الماء كما لنا حق حتى تطعم وتشرب. وكان مولانا سماحة المفتي سيد الإمام الشيخ علي جمعة يذكر لنا أن الحديث الشريف إن امرأة دخلت النار في هرة أن أهل العلم يفهمونه على نحو من التجريد، والتجريد مقدرة العقل على إسقاط المشخصات، والمشخصات عند الإمام القرافي الزمان والمكان والأحوال والأشخاص. فإن امرأة الحديث ليس موقوفا على خصوصية المرأة، هل المقصود المرأة بخصوصها أنها تعذب إذا عذبت الهرة؟ فهل المقصود المرأة بحيث لو أن الرجل عذب لم يعذب؟ أبدا، بل يستوي في ذلك الرجل والمرأة والصغير والكبير، وأنه أيما أحد عذب شيئا من خلق الله عذب. فكان سيدنا الشيخ يقول فأمكننا أن نفهم أن كلمة المرأة ليست مقصودة لذاتها، وأنها تمثيل وأنموذج يراد به المرأة والرجل، بل يراد به الإنسان. فيمكن أن أسقط كلمة المرأة وأن أضع مكانها الإنسان. ثم هل هذا الحكم موقوف على الهرة بحيث لو أن المرأة عذبت كلبا لم تعذب؟ أبدا، بل تعذب إن عذبت الهر والكلب وسائر الحيوانات وسائر خلق الله. طب ثم هل الحكم موقوف على تعذيب الحيوانات فقط؟ أبدا، بل هو في سائر أجناس الوجود. من تعدى على شيء من أجناس الوجود فإنه معتد على خلق الله. فكان سيدنا الشيخ يقول التجريد يوصلنا إلى أن الحديث بدل أن كان إن امرأة دخلت النار في هرة، بعد التجريد يصير الحديث في ذهن المؤمن إن الإنسان لا يؤذي الأكوان، إن الإنسان لا يؤذي الأكوان. ولو أننا خرجنا وشرحنا هذا الكلام وترجمناه إلى سائر الحضارات والثقافات والأمم والشعوب والألسنة واللغات لكان لنا فضل السبق على العالمين بأننا لا ننادي فقط بحقوق الحيوان، بل ننادي بحقوق الأكوان، وأن الإنسان المسلم يرى أن لسائر الأكوان حقا عليه، وأنه مكلف من الله باحترام سائر أجناس الوجود، الجماد والحيوان والإنسان والنبات سائر أجناس الوجود. ولا حول ولا قوة إلا بالله، ولكن أكثر الناس لا يعلمون.